يا بني ادم عباده، انت هتقوم ولا اندهلك على ابوك؟ نعم، ايش في؟ ايش بدك امي؟ ولك انت صار كم يوم غبت على دروسك؟ بدك تقضيها هيك نوم؟ لا بس اليوم قلت لك اني مرضان، امبارح قايل لك انا مرضان. لا يا قلت لي مرضان، يعني اذا مرضان بدك نقاها شهر، قوم يلا بسرعة. ورجعنا للنعوزة، من امبارح قايل لك مرضان وما خرج اروح، يعني ليش تحبي توجعي راسك يا امي؟ اي لحظة، انت قلت للمشتركين اللي لسه عم يعملوا مشتركين بالقناة يشتركوا؟ لا هلا بدي اقول لهم الساعة. يلا قول لهم بسرعة، عشان استنى. يلا يلا طولي بالك طولي بالك. حبايبنا كل الاشخاص اللي عم يشاهدونا هلا وما لهم متاكدين اذا متابعينا ولا لا، تاكدوا من زر الاشتراك اللي كنتم مشتركين فيه وفعلوا زر الجرس ليصلكم اشعار عن كل فيديو بننزله. قربت القناة صارت 3 مليون، وصلوا لنا اياها بسرعة. وروح انت لسه عم تحكي. رجعنا نروح على المدرسة وتعال على المدرسة، ما بيتركوا حدا بحاله يا زلمة. هذا حده، هذا بقول لي وين رايح انت؟ الله حي عبادة، وين رايح؟ والله وين رايح؟ رايح اجيب طلبات البيت لامي والله. لك ايش رايك نطلع عملنا فتله بهالميتور بهالحارات هون؟ لا لا لا، عبالك بدي اروح اجيب طلبات البيت، ما بدي اتاخر. لك هون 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 فتله ما بنطول، اطلع اطلع. اطلع. شوفوا هالحشرة، طالما راح مع هذا الحقير معناتها ما حيروح على المدرسة. أنا بفرجيك يا عبادة. فصل لي الحيوان، ما عبرد ما عبرد، انا بفرجيك. بس بس روح نزل نزل يخرب بيتك من حالك. قلت لك اجيب طلبات امي، تاخرت تاخرت. ايه ايش بك خايف يا زلمة؟ خلاص بس تخلص احكي معي. روح بيته. اول نهار تاخرنا على الدوام، شو قد صار؟ مضي نص ساعة من الدوام. شو اعمل هلا انا؟ صلاح الدين انا ايه؟ انا ايه؟ تعتبر القلعة افخم ايه؟ افخم قلعة قلبي. تعتبر القلعة افخم ايه؟ افخم قلعة قلبي. سيدة القلعة طلعوا عصور انهي عصور؟ صلاح الدين. السلام عليكم. مين انت ولا شو اسمك؟ قديش الساعة معك؟ الله الله جاي. الساعة هلا 4:30. نحن دوامنا ببلش الساعة 4. طلع برا، طلع برا. استنى بس اشرح لك القصة وروح طلع برا. حاضر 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 حاضر. الحمد لله، أول نهار دوام طلعنا من المدرسة. ايش اعمل هلا؟ مبينتها سنة حلوة. لا شوف هالحقير راح على المدرسة ولا ما راح؟ دخل ولا ما دخل؟ أنا بفرجيك يا عبادة. ولي امي، امي جاي على المدرسة، امي جاي على الصف، جاي على الصف. قولي امي دخلت على المدرسة، راح تشوف الاستاذ وتعرف كل شيء هلا. قولي. صلاح الدين الايوبي يا شباب له فضل كبير. ليش فضل كبير يا ترى؟ اول شيء بنى القلعة، ثاني شيء اسس جيش قوي وهجم على العدو من عدة اتجاهات متعددة وهزم العدو. بقى يا شباب ولك فاهمين وانا عم بشرح؟ لما اكون عم بشرح ما بدنا فهمان؟ صلاح الدين الايوبي ايش عمل؟ انت حرر القدس. انت صلاح الدين الايوبي ايش عمل؟ والله ما قال لي. ابوك ما قال لك؟ افتح ايدك، افتح ايدك، افتح ايدك. حيوان. ركزوا معي يا اولاد. صلاح الدين الايوبي ايش عمل؟ تعد ادخل بسرعة. يعطيك العافية استاذ، مرحبا. اهلا وسهلا، تفضلي مين حضرتك؟ بس جيت اسال على ابني عبادة. يوم شو كني ما اجى اليوم؟ عبادة؟ مين هو هذا عبادة؟ حدا بيعرف عبادة منكم يا اولاد؟ استاذ لا لازم شوي. ها هذا اللي قلعته من شوي، جاي لي بعد الدوام بنص ساعة قلعتي. يلا معلش استاذ، مرق له اياها، كمان هو من سنين بيدرس عندك. سنين؟ ما انا هي اول مرة بشوفته لسه. شو؟ يعني هو ما كان يجي يحضر دروس طاوة؟ ولك عم بقول لك انا اليوم اول مرة بشوفته. حدا كان يشوفه شيء يا شباب؟ ايه استاذ، كان يجي وكان يهرب بسرعة. هالحيوان، انا بفرجيه هالحقير. جيبيه الحصة الجاي واتركي الباقي علي بس. ماشي، بس قبل بدي اطحن عظام ولا هالحيوان. عبادة. ولي اقسم بالله امي هتخرب الدنيا، هلا امي بس تدرى هتفضح الدنيا، انا خلص ما انتهيت انا. يلي بيسمعك بقول نحن اول مرة بنهرب من المدرسة. انت ما بتعرف امي، هلا بس تجي امي بتشوف، هلا بتعرف. ايه ايه ايه، لا تكبر الموضوع، لا تكبر الموضوع. عبيدة وقف وقف، لا توقف، انا بعرف شلون اجيبك. لا حيوان. وقف يا حشرة، ما بدك تعرف مو انا بعرف شلون اجيبك. عبادة. والله لا امسكك وتاكل وقتل وتاكل وقتل جايك. وين بدك تروح مني يا حيوان؟ وراك وراك، انا بفرجيك. خذ خذ خذي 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 خذي، الله يوفقك. خذي خذي عندك. وقعت يا حشرة. اجت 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 اجت، وقعت وما حدا سمع عليك. وين بدك تروح؟ ادخل ادخل يا حقير، ادخل يا ندل، ادخل. طول بالك امي، دخلت دخلت، طول بالك دخلت. ايش فيهم عملاء؟ وين كنتوا؟ لا تقولي امي، لا تقولي لا تقولي لا تقولي. اقول له لابوك، اقول له لابوك شو عملت؟ اقول له لا تقولي له، لا تقولي له، لا تقولي له. لك احكي ايش في؟ شو بكم؟ ما في شيء يا ابو عبيدة، ما في شيء، انا بفرجيك. الا ما يكون في شيء. ام عبيدة، ربع ساعة وراح يبلش الدوام، الكل موجود هون. طول بالك استاذ، طول بالك. ليك هو ابني هالحقير اجى. تعال تعال هون، تعال. على مهلك ابنك، على مهلك، على مهلك. ليك استاذ، بدي اياك تمرمطه، بدي اياك تعذبه، اطحنه طحن، اللحم الك والعظم النا، فهمان؟ ايه مو تكرم عيوني، والله لشرشحه، والله لعدمك حياتك والله. الله يطعمك اشوفك هربان من هون تاني مرة يا حيوان. خلصنا بقى، خلصنا خلصنا. ماشي، تعال عندي لهون. احي اكلنا كنادر. With.